مرحبا احبائي في الله، مرحبا بكم في فيديو جديده معنا. اليوم رايحين نديروا الجزء الثاني من لا ممبران بلازميك واللي هو لا كومبوزيسيون شيميك، يعني التركيب الكيميائي للغشاء الهيولي. هنايا كيما نعرفوا كامل لا ممبران بلازميك فيه 60% بروتينات، 40% ليبيدات، و5% جلوسيدات يعني السكريات. pour la majorité des cellules يعني لمعظم الخلايا البورسنتاج تاع لي بروتيين على البورسنتاج تاع لي ليبيد، يعني تركيز البروتينات على تركيز الليبيدات يساوي لنا بالتقريب 1 إيكال بريسك إيكال 1، يعني بالتقريب يساوي الواحد. لكن هذه قاعدة عامة، كاين حالات استثنائية، والتغير في هذه النسبة راجع إلى دور الخلية، يعني الوظيفة تاع الخلية، يعني إذا كانت إفرازية ولا غير إفرازية، كان عندها نشاط يعني تركيب بروتين، نشاط تركيب بروتينات بزاف ولا قليل وهكذا. دونك مادام قلنا باللي لا كومبوزيسيون شيميك على ان ريلاسيون مع لا فونكسيون دو لا سيلول، معناها وشنو هي لا ريلاسيون انتر لا كومبوزيسيون بيوشيميك دو لا ممبران بلازميك اي سا فونكسيون، يعني وشنو هي هذه العلاقه اللي بين لا ممبران بلازميك ولا فونكسيون تاعو. هنا درنا مثالين باه نفهموا بيان لا ديفيرونس اللي راح تكون في يعني تكون في لي بورسنتاج وفي الغول. Premier exemple درنا لا ممبران بلازميك دي غلوبيل روج، يعني تاع لي زيماسي، يعني الغشاء الهيولي للكريات الدمويه الحمراء. كما نعرفوا كامل وشنو هو دور الكريه الدمويه الحمراء، هو نقل المغذيات يعني والاكسجين والسي او 2 يعني بين الخلايا والدم. دونك مادام يعني هذا يعني هذه الكريه الدمويه الحمراء عندهم دور في النقل، يعني رايحين يحتاجوا بروتينات اكثر، سواء بهذه البروتينات باه يعني باه كي اسير لو ترونسبور، يعني باه تدخل لنا لي موليكول، ولا باه يعني تفيكسيهم الهيموغلوبين اللي فيكسينا مثلا الاكسجين وشنو هو عباره عن بروتين. مي احنا ركزوا بوكو بليس على لا ممبران لخاطرش لازم لي موليكول يتدخلوا. دونك ركزوا معنا، شوفوا هنايا عندنا يعني 80% دي بروتيين، يعني 80% دي بروتيين و 20% دي ليبيد، 20% ليبيدات فقط، يعني نسبة البروتينات تعادل بريسك 4 فوا دو ليبيد، يعني 4 مرات من الليبيدات. علاه؟ قلنا لخاطرش باللي هذا عندها ان رول تري امبورطون في لي زيشانج غازو في لو ترونسبور دو نيتريمو، يعني تحتاج بروتينات اكثر في لا ممبران بلازميك تاعها باه يصرى دي زيشانج اللي يسمحوا لها باه تأدي الوظيفه تاعها بور اسيري لور فونكسيون. دونك نروحوا لو دوزيام اكزامبل اللي هو لا ممبران دو لا غان دو مييلين، يعني الغشاء تاع غمد النخاعين اللي جاي في لا سيلي نيرفوس، في الخلية العصبية. لاحظوا هنا عندنا 52% 52% دي ليبيد، 40% دو بروتيين 40% من البروتينات، اي 8% دي غلوسيد و8% من السكريات. هنا لاحظوا باللي الليبيد راهم اكثر من البروتينات، في حين حنا ديما نعرفوا بلي البروتينات تكون اكثر، لكن هنا الليبيد راهم اكثر. علاه؟ لاخاطر لا غان دو مييلين ولا غمد النخاعين هو ماده عازله تسمح لنا بنقل السياله العصبيه. دونك الا كانوا دي البروتين الدور تاعهم هو النقل، لي ليبيد راح يعزلوا شغل ماده دسي، شغل انت حاجه ودرت لها الشحم، طوموبيل ودرت مثلا في الصحراء الطوموبيل يديروا لها شحم باه الرمله ما تجرحهاش هكا. هنايا لا غان دو مييلين على ان رول ديزولي. علاه؟ باه pour assurer pour assurer le transport de message nerveux، باه يعني باه تحقق لنا ولا باه تسهل نقل السيالة العصبية. هنا درت لكم une remarque: la composition biochimique de la membrane plasmique est adaptée à la fonction qu'elle assure. هنا يعني هذا واش شرحنا كامل، الخلاصة تاعو راهي هنايا، يعني التركيب البيوكيميائي تاع الغشاء الهيولي متعلق ولا مرتبط مع الوظيفة اللي راح يأديها. دوك حنا هضرنا على لا كومبوزيسيون شيميك دو لا ممبران بلازميك، قلنا بلي عندنا دي بروتيين دي ليبيد اي دي غليسيد. دوك كل جزء منهم يعني كل مكون راح نقراوه بلي ديتاي.
لي ليبيد وين نلقاو هاد لي ليبيد؟ نلقاوهم بوكو بليس في لا دوبل كوش، يعني في الفوسفوليبيدات اكثر. بصح احنا نعرفوا غير، احنا كنا نعرفوا غير لي فوسفوليبيد، دايرين في بالنا باللي كاين غير لي فوسفوليبيد، مي كاين حوايج واحد اخرين ثاني هما ليبيدات من انواع اخرى، مثلا الكوليسترول ولي غليكوليبيد، يعني يعني لي غليكوليبيد اللي يكونوا ملتصقين مع جزيئات سكريه. دوك نعرفوا كل جزء. دونك قلنا بلي لا دوبل كوش دو ليبيد فيها 3، يعني فيها 3 انواع. حنا كنا نعرفوا غير لي فوسفوليبيد، كاين لي غليكوليبيد يعني ليبيد بليس ان سكر ولا غليكوز، وعندنا لو كوليسترول اللي هو الدوز. كل جزء من هذا عنده ان رول، يعني عنده دور في الغشاء الهيولي. برومييرمون لي فوسفوليبيد عندهم ان رول دون لا فلويديتي. دوك نديطايو فيها بزاف لي بروبريتي دي ليبيد مع لا فلويديتي. يعني وشنو هي لا فلويديتي؟ قبل كامل راكم تقولوا وشنو هي لا فلويديتي؟ هذه راهي غير تجري. لا فلويديتي هي الميوعه، يعني احنا نعرفوا بالغشاء الهيولي يتميز بالميوعه والفسيفساء مائع، يعني الميوعه والفسيفسائيه. الميوعه منين تجي من لي فوسفوليبيد، والفسيفسائيه طبعا راح تجي من يعني تعدد المكونات تاوعو. لي غليكوليبيد جو ان رول انتيجينيك، تلعب دور مناعي. قلنا بلي السكريات وين كاين السكريات راح تلعب دور في لا ريكونيسونس بليتو، يعني التعرف الخلوي، يعني الخلايا المناعيه تعرف على الذات والغير ذات الى اخره. الكوليسترول جو ان رول دون لا ريجيديتي. دوك نعاودو قلنا بلي لا دوبل كوش دو ليبيد فيها 3 بارتي. لي فوسفوليبيد جو ان رول دون لا فلويديتي في الميوعه. لي غليكوليبيد غليكوز وين تلقاو غليكوز معناها ريكونيسونس، معناها ان رول انتيجينيك دور في المناعه. لو كوليسترول واش يعطينا ان رول دو ريجيديتي، يعني يمد صلابه للا ممبران بلازميك. ريجيديتي يعني صلابه، قساوه لا ممبران بلازميك. خاطرش الا ما مدلهاش صلابه كيف حيكونوا الخلايا؟ حيكونوا كيما الفلون. نروحوا لي فوسفوليبيد فيهم نوعين، ولي غليكوليبيد فيهم نوعين. لاحظوا هنايا لي فوسفوليبيد عندنا غليسيرو فوسفوليبيد، عندنا سفنغو فوسفوليبيد. لي غليكوليبيد عندنا غليسيرو غليكوليبيد وعندنا سفنغو غليكوليبيد. دوك راكم تقولوا وشنو هذه؟ راهي غير تجري واسماء كامل يتشابهوا. دوك نعطي لكم اناستيس هايله علاه باه نفرقوا بيناتهم. نقسموا هذا الليمو ل2، نقسموهم هنايا لسيفيكس وبريفيكس. ديزولي الخط ماهوش يبان سوا، ونقسموه هنا ثاني. لاحظوا البريفيكس هنا عندنا فوسفوليبيد، هنا عندنا غليكوليبيد. ومام هنايا البريفيكس تاعنا عندنا غليسيرو سفنغو. دوك حنا خلاص عرفنا، قلنا بلي البريفيكس على حساب لو تيب تاع الليبيد تاعنا. بريفيكس يعني هذا الدوزيام، الكلمه الدوزيام فوسفوليبيد غليكوليبيد. دوك باه نحفظوا هذا ونعطي لكم واحد الكلمه باه تحفظوها، يعني اختصار. تفكروا سفنج بالسكر، سفنج بالغليكوز، سفنغو غليكوز غليسيرو. دونك غليسيرو سفنج بالسكر، سفنغو فوسفوليبيد، غليكوز غليكو فوسفوليبيد. نعاودو هنا كيف سفنغو غليكوليبيد بالسكر غليسيد غليسيرو غليكوليبيد، يعني هكا بتحفظوها. نروحوا الكوليسترول ما عندناش ديتي بزاف، مي عندنا واحد الخاصيه مهمه، حفظوها ولا تفكروها تحتاجوها من بعد. الكوليسترول كاركتيريز لي سيليل انيمال برك، ولا سينغولياريز لي سيليل انيمال برك، يعني لي سيليل فيجيتال ولا لا سيليل بكتيريان ما عندهمش كوليسترول. نروحو دوكا لي بروبريتي دي ليبيد. اول حاجه نروحو نديرو ان شيما يبين لنا لي يعني لي كومبوزونت تاع ان فوسفوليبيد. لاحظوا هنايا هذا لو تيت وهذا لو كو، هذا الذيل. لا تيت واش فيها؟
لا تيت تاع الفوسفوليبيد واش فيها برومييرمون الكولين فوسفات غليسيرول، كولين فوسفات غليسيرول، كولين فوسفات غليسيرول. تفكروا تحفظوهم، لازم تحفظوهم بالترتيب. اوكي. لو كو وشنو هو دي شان هيدروكربوني اليفاتيك، يعني هي عباره عن سلاسل كربونيه، يعني سي اش سي اش سي اش سي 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 الى اخره. برك هاد لي شان عندنا دو تيب، عندنا دي شان ساتوري و ان ساتوري. ساتوري يعني مشبع، يعني الكربون مشبع بالهيدروجين، يعني ما عندنا روابط احاديه فقط. ان ساتوري يعني الكربون ماهوش مشبع بالهيدروجين، يعني عنده روابط ثنائيه. هنايا هذا الساتيري وان ساتيري عندهم علاقه بلا فلويديتي، يعني لهذا يعني البروبري، يعني هذا كيف نقولوا لا كومبوزيسيون بيوشيميك تاع الفوسفوليبيد هي اللي تعطينا الكاركتيرستيك تاع الفلويديتي ولا الكاركتير تاع لا فلويديتي الميوعه. علاه؟ كل ما زادوا لي زانساتوراسيون، يعني كل ما كانت لاشان طويله وزادوا لي زانساتوراسيون كل ما زادت لا فلويديتي، وكل ما كانوا عندنا دي شان انساتيري ولا كانت لاشان فيها دي ساتوراسيون بصح كورت، فيها مثلا برك ان دوبليزو ولا زوج، هنايا لا فلويديتي تنقص. دوكا يعني هنايا لا دوبليزو هي اللي تحدد لي دوبليزو، لو نومبر تاع لي دوبليزو هو اللي يحدد لنا لو دوغري دو لا فلويديتي. تفكروها مليح، بزاف مهمه هاد لا فلويديتي مع لي بروبريتي دي ليبيد. سورتو هاد لو شيما قادر يعطوه لكم في ليكزاما ويقولوا لكم رسموه لنا، ترسموا مره زوج تحفظوا، ما يخلعكش هذا كولين فوسفات غليسيرول، قادر تحفظهم ببساطه. تفكر برك جي بي اس، تفكر هكا يا جي بي اس محدد المواقع، برك جي بي سي وراك حفظهم غليسيرول فوسفات كولين. روحوا درك لا موبيليتي دي ليبيد ممبرانا. دونك حنا قلنا باللي لي ليبيد ممبرانا هما اللي يمدوا لا فلويديتي، يعني الميوعه. دونك هاد لي كومبوزو يكونوا ديناميك، لي كومبوزو دو لا ممبران يكونوا ديناميك، يعني متحرك. هاد الميوعه راح تخلي لي كومبوزو ديناميك. عندنا 3 تيب. عندنا برومييرمون نبداو بالساهل، عندنا روتاسيون يعني لا موليكيل هذا الفوسفوليبيد في بلاصتها والدور. عندنا لو ديبلاسمون لاتيرال، يعني الفوسفوليبيد مع الموليكيل تاع الفوسفوليبيد اللي حداها يتبادلوا المواقع، يعني هذه تجي هنا ولا هذه تجي هنا. وعندنا تخوازيامون فليب فلوب. هنا واش راح يصرى لها؟ شغل راح هذه اللي هنايا من هذا لاكوش راح تتبدل مع هذه اللي من لاكوش الدوزيام، راح يصرى لهم روتاسيون ومن بعد يتبادلوا. دركا بعد ما كملنا لي ليبيد نروحوا لي بروتيين. لي بروتيين عندنا 3 انواع ولا 3 تيب. عندنا دي بروتيين انترانسيك ولا ترانس ممبرانير، يعني ضمن غشائي راح تكون داخل لا دوبل كوش دو ليبيد. عندنا دي بروتيين اكسترانسيك ولا بيريفيريك، يعني بروتينات سطحيه ولا بيريفيريك يعني جانبيه، تكون من جانبي الغشاء. مثلا ها هو الغشاء، البروتينات هذو يكونوا من الجانبين. لي بروتين اكسترانسيك راح يكونوا ضمن الغشاء، يعني الداخل هنايا. عندنا دي بروتيين غليكوزيلي من غلوكوز، يعني بروتينات مضاف اليها السكر غلوكوز. هذو عندنا 2 تيب، عندنا غليكو بروتيين وعندنا دي بروتيو غليكان. دروك هنا هما متشابهين وين تلفوا في النطق باه تفرقوا بيناتهم. دوك نعرفوا كيفاه نكون عارفوا الناستيس باه تفرقوا بيناتهم. اول حاجه لي غليكو بروتيين وشنو هما دي بوليبيبتيد ولا بروتيين بليس ان غليكوز ولا بوليساك. هو ماشي غليكوز، هو بوليساكايد يعني متعدد السكر. هذا متعدد السكر كيف راح يكون متشعب غاميفي، يعني متشعب فيه بزاف دي غاميفيكاسيون، يعني فروع هكا. غاميفيكاسيون يعني فروع. بروتيوغليكان هو بوليبيبتيد بليس ان بوليساكاريد. هذا البوليساكاريد كيف يكون نو غاميفي، يكون سامبل يعني سلسله واحده فقط، يعني متعدد سكر على شكل سلسله واحده. هنا باه نفرقوا بين غليكو، هنا شوفوا غليكو بروتيين بروتيوغليكان، شغل بدلوا الاولويه. هنا بدينا بغليكوز ومن بعد بروتين، هنا بروتيون ومن بعد غليكان. هنا باه نفرقوا بيناتهم
كيفاه نديرو نعرفو غليكوبروتيين مثلا؟ ما نقدروش نفرقوا وين هو اللي غاميفي ولا نو غاميفي. غليكو اللي نبداو فيه بغليكو يعني الاولى بروميير امبورطونس، يعني الاولويه الاولى للغليكوز. دونك الغليكوز هو اللي راه كبير ومتفرع ومتشعب، هو اللي راه اكثر من البروتين، يعني ها يكون غامي فيه. وإلا بدينا بالبروتيو يعني بالبروتين، دونك البروتين هو اللي راه كبير على الجليكوز، يعني هو اللي راه متشعب على الجليكوز. دونك الجليكوز تاعنا راح يكون نو غامي فيه، يعني سلسله واحده بسيطه. نروحو دروك لا فونكسيون تاع لي بروتيين. ركزوا معايا، لا فونكسيون تاع لي بروتيين خاطرش دوك نعرفوا لا فونكسيون تاع لي غلوسيد ثاني. لا فونكسيون تاع لي بروتيين برومييرمون عندنا ترونسبورت ترانسممبرانير دي سبستانس، يعني النقل الضمن غشائي للجزيئات. ريسبسيون دو لانفورماسيون، يعني لي بروتيين رايحين يستقبلوا المعلومات. كيف يستقبلوا المعلومات؟ البروتينات راح يشكلوا لنا مستقبلات غشائيه في الممبران بلازميك. هذوك المستقبلات على حسب التكامل راح تستقبل دي سينيو، كيما دي سينيو تشوفوهم في الكور دوزيام تاع لو ترونسبور. تستقبل يعني سينيو يعني اشارات. هذوك الاشارات شنو هما ثاني عباره عن هرمونات ولا بروتينات يعني باه تعطي امر ولا امر للخليه. مثلا في الكات تاع الجابا وشنو هو بروتين. ديزولي مستقبلات تاع الجابا في الخليه مثلا البعد المشبكيه هما عباره عن بروتينات. والجابا وشنو هو لانفورماسيون، يعني هو المعلومه واش راح يجي يرتبط مع المستقبل هذاك باه يعطي اشاره للخليه مثلا بالتثبيط. يعني ما تزيدش ترسل الرساله العصبيه. فهمتوني؟ الدور الثالث لا ريكونيسونس سيلولار. قلنا باللي لا ريكونيسونس سيلولار وين نلقاو البروتين او ديزولي وين نلقاو السكر هذاك ريكونيسونس سيلولار. مادام هنا عندنا نوع عندنا بروتين غليكوزيل، يعني عندنا نوع من البروتين عندنا نوع من البروتينات فيه سكر، اذا راح بطبيعه الحال راح يكون عندنا ريكونيسونس سيلولار. لاكتيفيتي انزيماتيك، يعني هنايا النشاط الانزيمي. النشاط الانزيمي معقد بزاف على داك الشيء. شغل ديما تفكروا الكا تاع الانسولين واش راح يصرى. الانسولين هو بروتين راح يروح عند لا سيليل سيبي، يعني الخليه كيف نقولوا بالعربيه الخليه المستهدفه، يعني الخليه اللي اثر عليها راح يلقى دي ريسبتور يرتبط معاهم باه يعني يدير هو هذا السينيال باه اكتيفي واش اكتيفي يعني واش كيف نقولوا بالعربيه واش يفعل، يعني واش يفعل لنا سلسله من التفاعلات الانزيميه مثلا لهدم السكر، مش السكر الجليكوجين مثلا لهدم الجليكوجين. انهيبيسيون دو كونتاكت، يعني يثبط لنا لي كونتاكت مثلا بين لي سيليل. فيكساسيون دي ميديكامون اي دي فيروس. لا ممبران بلازميك عنده ان رول ثاني في الفارماكو. كيفاه؟ راح يكون عنده دي ريسبتور مثلا باهي دي ريسبتور يستقبلوا لنا لي ميديكامون يعني الادويه مثلا المضادات الحيويه لي زونتيبيوتيك اكسيتيرا. لي فيروس مثلا عافانا الله واياكم. ابسط مثال الفياش وين راح يلتصق ولا وشنو هو المستقبل اللي يسمح له بالتكاثر؟ هو يعني المستقبل تاع الالتيكات. لو dernier رول ولا لا dernière فونكسيون يعني الدور الاخير لا ديزيفيتي سيلولار. قلنا وين كاين الريكونيسونس ديما ديروا معها لا ديزيفيتي، شفت كيما كنا نديروا بكري هو شخصيه سياسيه الى اخره باه ندو هذيك نص نقطه في تاريخ وجغرافيا. هكاك ديروا في لا بيولوجي سيلولار. لو سيل كوات. هذا الاسم راح يخلط لكم كلش، ما تنخلعوش. هو برك السكر، يعني السكر في الخليه، يعني السكريات الغشائيه تاع الخليه عطاو لهم هذا الاسم العلمي سيل. تفكروها من السيليل بلونغلي سيل، يعني الخليه بلونغلي يسموها سيل. كوات جايه من جليكوز، اسم اللاتيني سيل كوات.
يعني لي غليسيد ولا لي سكر ممبرانا راح يكون عندنا دو تيب نوعين، يكونوا مرتبطين مع دي ليبيد باه يعطونا دي غليكوليبيد، ولا يرتبطوا مع دي بروتين باه يعطونا دي بروتين غليكوزيلي ولا غليكو بروتين. ديزولي بروتين غليكوزيلي. في لي بروتين غليكوزيلي عندنا دو تيب، عندنا لي غليكوبروتين وعندنا لي بروتيوغليكان. دوك نراجعوا ديك لاستيس الاولى اللي هضرنا عليها، قلنا بلي قلنا بلي وحده نديرو مثلا الجليكوز هو الاول، والدوزيام نديرو البروتين هو الاول، غليكو بروتين بروتيوغليكان. دونك غليكوبروتين الجليكوز هو راه البروميير امبورطونس، راه في الاهميه الاولى. دونك يعني راه متشعب اكثر ومتشعب اكثر من البروتين. دونك واش هذا الجليكوبروتين وشنو هو عباره عن بوليبيبتيد ولا بروتين بليس بوليساكاريد يعني السكر غاميفي متشعب. دوزيامون بروتيوغليكان. البروتين هو اللي راه بلي امبورطو، راه في البروميير امبورطونس درناه هو الاول، كتبناه هو الاول. دونك هو اللي راه متشعب اكثر من الجليكوز. دونك السكر تاعنا دونك هذا وشنو هو عباره عن بوليبيبتيد بليس ان بوليساكاريد يعني متعدد سكر نو غاميفي يعني سلسله واحده بسيطه من السكر. نروحو دوك لا فونكسيون دو سيل كوات ولا لا فونكسيون دي سكر ممبرانا ولا دي glucides membranaires. Premièrement on a la protection de la membrane contre la rupture et les enzymes. يعني هاد لي glucides راح يحموا la membrane plasmique من la rupture يعني القطع ولا الانتزاع والانزيمات. يعني باه الانزيمات ما يقدروش يفكونا la membrane plasmique. donne une charge négative à la membrane plasmique. يعني هاد لي غليسيد راح يمدونا une charge يعني يمدونا شحنة سلبية la membrane plasmique. donc لي غليسيد هما la source تاع la charge. Troisièmement, le rôle dans la perméabilité et l'adhésivité cellulaire. قلنا وين كاين غليسيد كاين l'adhésivité. perméabilité لخاطرش لي غليسيد عندهم كومام عندهم ان بورسونتاج في لا كومبوزيسيون بيوشيميك دو لا ممبران بلازميك. يعني عندهم نسبه بيوكيميائيه من المكونات تاع الممبران بلازميك، وهذا راح ياثر على النفاذيه تاعو. يعني التركيب هو اللي ياثر على النفاذيه تاع الممبران بلازميك. لو ديرنيي رول عندها ان رول دون سيرتان فينومين انزيماتيك، عندها دور في بعض التفاعلات الانزيميه. كملنا دوك لي فونكسيون، كملنا لو دوزيام بارتي اللي هو لا كومبوزيسيون بيوشيميك دو لا ممبران بلازميك. نتمنى تكونوا فهمتوني. ما تنساوش ديروا لايك سبسكرايب و بزاف بارطاجيو وديروا شويه تفاعل، لخاطرش فريمون الحاله راهي ميته. سلام.